السنة الدامية اللي كانت 2014، وهاذ النص ديال سنة 2015 أكثر. الخطر موجود، وهنا كنميز بين الخطر موجود، لأنه كاين العديد من الأشخاص اللي هما حاملين التطرف وكيتسنى اللحظة باش يمكن يدوز للفعل. المغرب كاين إجماع على أنه نموذج مستقر، ولكن في واحد المحيط اللي هو خطير جدا. ليبيا الأوضاع كتنزلق بواحد الشكل اللي هو كبير. تونس لاحظنا الضربات اللي كاينة، وإلا كانت ضربات أخرى غيكون الوضع أخطر. الجزائر الكل يعرف بأنها في واحد المرحلة على حافة الانفجار. هذه باش نكونوا واضحين، شمال مالي كينزلق من جديد، واحد المسافة اللي هي عازله ما بين المغرب وموريتانيا، كاينه مسؤولية ديال الموريتانيين ديال جبهة البوليزاريو عليها الان، اللي ممكن انه الجزائر تنقل لها التطرف. اذا الوضع خطير. المغرب هو مستقر باعتبار انه كاين شهادات من تقارير دولية على الخبرة الامنية ديال المغرب اللي ولات مطلوبه. كاين مسالة ديال التاشيره، هنا التاشيره على الليبيين والسوريين، هذه مسالة اعتقد بانه قرار سيادي ديال الدولة. وغنعطي مثال بسيط، كاينه دولة الجاره ديالنا اللي هي الجزائر، هذه اللي خطيرة جدا، فرضت التاشيره على المواطنين ديالها، هذا راه غير 4 ايام ولا 5 ايام. لاحظ معايا، دولة فرضات تأشيرة على المواطنين ديالها اللي عندهم حاملين الجنسيتين. اللي المغرب دار خطاب اللي كان خطاب ملكي ديال عيد العرش، اللي نادى بادماج الجالية واعطائها مزيد من الحقوق والادماج ديالها والتمتع ديالها بالحقوق ديالها كلها. فالجزائر دارت مسالة اخرى اللي هي خطيرة جدا، وهي انها فرضت تاشيرة، بمعنى كتخاف من بمعنى خايفة من المواطنين ديالها. اذا حنا بالنسبة لنا الليبيين كيشكلوا خطر، الدليل على ذلك انه العديد من جوازات السفر اللي تعطات في المرحلة ديال الحكومة ديال المؤتمر الوطني كتدخل، بمعنى انه كاين اللي هما اجانب، كيمكن يجيك تونسي، كيمكن يجيك سوري، وربما وقع اللي وقعت الاعتقالات ديالهم كيدخل جواز سفر مزور، على اعتبار انه جوازات السفر اللي كتجي اللي مازال موجودة في ليبيا وفي الجزائر وحتى في تونس ماشي بيومتريه، بمعنى سهلة انها تزور. بالنسبة للسوريين كاين خطور اخر كتقبلهم كلاجئين، ولكن شنو هي الخطورة؟ اما كيجيك واحد اللي هو حامل للفكر المتطرف، وكاين الكثير منهم اللي جاي اما من طرف جبهة النصرة او انه جاء. وكاين الجانب ديال الشيعة اللي هو اخطر، الكثير منهم اللي جا وبدا كينشر المسالة ديال التشيع. وهنا التشيع هنا راه الارقام مخيفة، كاينه في الجزائر، كاينه في تونس، كاينه في ليبيا، كاينه في موريتانيا، كاينه في السنغال، يعني ارقام مخيفة كيلعبوا هذا الدور هذا. اذا انت كتستضفك دولة، بمعنى انه خصك تحترم القوانين. وهنا لاحظتوا في الخطاب الملكي احترام المذهب السني، لانه الان كيعرفوا بان المغرب كاين في هذه المرحلة كاين صراع جيوديني مع ايران، مع هذا كل حامل الفكر اللي هو هذا المذهب اللي هو الشيعي. كاين هذا الصراع على ان المغرب هو اللي كيلعب الدور ديال التوازن، وهذا باعترافات الاوروبيين وحتى الامريكيين. اذا هنا الخطر متزايد، لهذا كاينه دعوه ديال مواجهة التطرف والمقاربه باش تكون مقاربة تشاركيه، المسؤولية ديال الجميع، بمعنى انها مسؤولية ديال الجميع، لان الامر كيتعلق بامن ديال الدولة، انها خصها تحافظ على النموذج اللي هو ديال الاستقرار. والمخاطر كنقول بانها مرتفعة، خاصة التي تاتي عبر الحدود. لهذا مثلا كنظن بانه الان ما بقاش عندنا هذا المطلب، لانه ولا خطير طالب مثلا الجزائر تقول فتحوا الحدود، لان غيجي كاع الخطر منها. انا في نظري انه الحدود تبقى مسدودة، لانه دولة مثلا الان اللي هي كترفض الدخول ديال الناس ديالها ما بقاش معناها. طيب. انه كاين مطلب انه خصنا نفكروا، وانا كنطرحها، نفكروا ملي دارت الجزائر هذه الصيغة هنا مؤشر الخطر مرتفع، خصنا نفكروا في التاشيره على الجزائر. خصنا كفاح كبير خاطر انا دوك نسمع كلمة هذه ما. علاش؟ لانه هذه مسالة اللي هي.